مرحبا حبايبي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. والفيديو اليوم شو؟ اليوم فيديو يا غوالي راح تخرب لي بيتي. ماله خربان بيت يعني؟ لا لا خربان بيت. إذا الواحد راح اشترى ثياب وهيك شغلات خلص خربان بيت. خربان بيت لك شو يعني؟ هذا كله بيروح مصرف، بيروح مصروف مصاري. مصرف ومصروف. هلكتني والله، والله هلكتيني. الله يعطيك العافية والله يرزقك مشان تجيب لي وأنا كمان أصرف. أجيب لك مصاري وأنت تصرفين. ايه كفو والله والله. ولا عين. يا جماعة اليوم رايحين نعمل مشتريات الصيفية للأولاد، وإن شاء الله إذا شفت شيء حلو لإلي كمان بدي آخذ. ولإلي كمان إذا شفنا شيء حلو يا غالي. لا لا باسل، لا ما في لإلك. ليش؟ أنا من العيلة والله، ماني غريب. ما في إلك. نعم غوالي، إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا ال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس، واللي مو مشترك خليه يروح يشترك. وعن جد شكرا لكم سلفا على 5000 سلفا، يعني لسه ما وصلنا، ضل شوي نوصل، بس يعني سلفا لكم شكرا على 5000. وان شاء الله مع بعض بنوصل لمليون. بنكبر بنكبر ان شاء الله على الاعلى على الاعلى. طبعا نحن عنا الصبر يا جماعة، عم نصبر. لا صرنا سنة فاتحين على الخمسة، يعني بنضل سنة ثانية على 2000 2003 مو مشكلة. ايه. هلا يا غوالي كمان رايحين نكمل الفيديو تبعنا. خلينا نروح نبلش بالفيديو ويلا let's go go. هون يا غوالي وصلنا على هذا المحل. طبعا هذا المحل كتير كبير واسعاره كتير حلوة. زيلان اول شيء ركضت على ارخص شيء، شوفوا. لا عادي الرخيص ولا هاي الغالي ما بصير، بس حلوين هذول. هاي حلوة؟ ايه والله. والله؟ والله ما بعرف. كتير حلوين. اخذ هاي؟ والله خدي لعلي. طبعا هون كمان غوالي فتنا لجوا على المحل. انا ما بعرف ملحقها وين رايح، ليش عم تدوري؟ عم دور. طب صغار هدول. اخذت لهم هلا 4، بس مو للطلعات، بدي للطلعات كمان. بدك للطلعات كمان؟ خربتي بيتي بالجوات وبدك للطلعات. والله لسه ما اشتريت. إيه، ما اشتريتي. شو شو هاي السلة؟ شو هاي السلة لك؟ 4 كوبا لعلي، وين هي؟ وين انا؟ نعم هدول يعني خربان بيت انتو هيك ما دام. هذاك عم بيعيط بجوز عجبه شيء هنيك. والله ما بعرف. علي شو بك؟ يا سلام يا سلام. هنن عم يساعدوكي كمان بالتنقاية مشان تعرفي. عرفت شلون؟ تستعجل يا قلبي، لسه عنا وقت، لسه عم ندور نشتري. ايه ايه ماما خدي وقتك، خدي وقتك، خدي وقتك. اهلا وسهلا. للبنات؟ لا مو للشباب، مو هدول لك. شو هالزنجير اللي فيه؟ ما بعرف. لا هو صاير نفس الشيء موديل للشباب وللبنات كله واحد صاير، بس هذا حلو لعلي. هذا هذا صغير على راسي. هذول حلوين بس صغار. شوف الشورت شلون؟ هذا تبع baby هدول. للسنة. ايه حبيبي ايش بك؟ تعال. ايش شو؟ لا لا هذول مو لك، هذول مو لك. هلا هيلاف، لا هيلاف. بدك فستان؟ عواكي؟ لا لي انا بدي البسه. ولك؟ شوف بدي نشوف. شوف شلون بده يقيسه على حاله. يلا ده. هو ياخذك. هيلاف بتحب هيك شيء. هيلاف يا جماعة بدي اخذ لها هالمرة فستان. بشو بشو؟ عيد ميلادها. إيه لسه في سنة الحمد لله. هون اجى دور الحساب. هاي المحل خلصتها، شوفوا اشتريت هون كذا شغلات، وهلا رايحة اشتري لهيلاف كمان. فهلا خلينا نشوف الحساب ايش راح يطلع. باسل شو وضعك؟ وضعي؟ يلا يلا يا جماعة خلينا نروح المحل الثاني كمان. هون يا جماعة بعد ما باسل دفع الحساب قال هيلاف بدها بالون، وعلي كمان ما بعرف. بعد مو باسل دفع الحساب. شوف شو عم بيجيب. بده سيارة. شو هذا؟ امبارح باسل جاب لهم iPad، هلا بروح على البيت بفرجيكم، وجاب له بسكليت كمان. والله علي وهيلاف اشتروا بوالين وغزل البنات. بالنسوان وبالسوق النسوان وبالبازار النسوان يا عمري. يعني الا تاخذي هيك قطعتين ثلاثة من المحل الا. شوف هاي حلوة لهيلاف. والله حلوة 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 عن جد يعني. فاخذت لها هنيك كمان طقم. خلينا نروح ندفع هدول ونروح على محل ثاني. محل ثاني؟ طيب ليش ما نروح على البيت يا قلبي؟ نروح على البيت يا روحي. لا حول الله انت يا جماعة، انا بس بطلع مع باسل على السوق هيك بيعمل اول ثاني محل بيقول حاج بكافي لك لسه ما اشتريت السوق مع النسوان انا ما بحب مع الاسف يعني. من هلا بقول لك لازم تتعود. الا اذا شوي شوي اتعود. لانه حلوين هلا. لا لا مو حلوين، تعي. فكرة يا جماعة في حلوة شيء حلو. في شيء حلو هون يا جماعة كثير. لا، لا. تعالوا جربوا ما راح تندموا. شوفوا. طبعا هون يا غوالي فتنا على المحل كله مغلف بالليلون وبالكياس الا الصدر هنيك بس. الحمد لله يعني ما شاء الله، اول ما وصلت الانسة زيلان لهون شالت لها شي قطعه. ايه اخذت هي يا جماعة، شوفوا حلوة. اخذت هي حلوة طبعا كاتبين عليها بس هي لست بس كانها سنين. صغيرة. لا ل6 سنين هي. والله؟ وايه اخذت عليها كمان، صارت عليها. ايستي عليها؟ ايه. ايه كفو. بس شو هدول؟ فباخذ هي، فهي حبت هاللون، كان بدي اخذ لها زهري، قالت لا بدي هاللون. هي ما لابستها اول إيه، ما مرة لابستها. بتلبسها صح؟ شو؟ شوفوا لفت لها على رقبتها. يا جماعة، الله ياخذك يا علي. طلبوا بوشار، طلبوا ايس كريم. ايه والله، شوف بس شوف. فضحونا. استنينا هلا يا جماعة، قلت لباسل روح جيب لنا لحم بعجين، فجابهم هلا نحن عم ناكل، فخلينا ناكل وكمان بنروح بنشتري. هاي الفليفله لا تشوفوها هيك، بس الزلمة شواليها بالفرن. اي والله. واللحم بعجين سوري، واحسن شيء انك تعمل له هيك. طيبة كثير والله. عصرة ليمون، يا سلام. والله يا باسل خلينا ناكل بسرعة وننزل نشتري. ماما انا معي مي. ايه. احسن شيء مع النعناع. ليش عم تغير هي وكأنه ما عم تسمعني؟ عم اقول لك خلينا ناكل بسرعة ونروح. نحن هلا شوف خلصنا المشتريات تبعنا. لا لا ما خلصنا يا جماعة، ما خلصنا. مي. وراح نروح على البيت بعد ما ناكل. ما ضل شيء نشتري الحمد لله. خلصنا خلصنا. تعبان قلبي والحزن بيا. شو هاد؟ رموشك من يعني والله هرر رموشي. يا جماعة هلا وصلنا على البيت، بس تعبنا تعبنا لأنه لكت مو بس تعبت. إيه، مو كان بس محل ومحلين ثلاثة. دورتيني لهولي أربيل كلها. لا رحنا من منطقة لمنطقة ثانية كمان يا جماعة. كتر خيرك. فالأشياء اللي أخذناها هلا رح فرجيكم إياها. ايش هاد ايش هاد ايش هاد؟ هذا امبارح باسل اشتراهم ايباد كل واحد وحده. ورطوني كل واحد. هاي لهيلاف لون احمر طبعا، بس الكفر ما عم بيبين، ولعلي لونه اسود. اسود. إيه. انبسط. وحتى البسكليت كمان ليك. لسه اقول ابوي مو منيح. ايش بدي اسوي لكم اكثر من هيك؟ بس وطي صوت ماما. شوفوا يا جماعة علي البالون تبعه زتة من سيارة. طيارة. بس هيلاف الحمد لله بتحب اغراضها. هيلاف بتحافظ على اغراضها دائما يعني. شوفوا يا جماعة هاي اخذت لهيلاف، شايفين؟ كثير. ايه كثير شوفوا هي حلوة. لهيلاف، هي طقم. هي يا جماعة أخذتها لهيلاف، طبعا لهيلاف ما اشترينا كثير لأنه ما كان هي في اللي شيء قلنا حلو. عنها صغيرة مو؟ إيه. بس لا منيح. لا هذا يا جماعة قياسها. هذا قياسة، بس كاتبين عليها كمان من 5 سنين ل6 سنين. إيه، يعني قياس هي 5 حطيها سنين هنيك ل6 ماما. سنين، حطيها هنيك. وهذا الفستان أنا كثير حبيته. كل هدول ولسه انت ما اخذتي شيء لهيلاف؟ أخذت لها بس 4 أغراض. ايه شو يعني؟ يعني المشتريات الصيفية، بس بتعرف لسه مالي اخذ لهم ولا شيء يا جماعة، مالي اخذ لهم ولا قطعة. الصيف هالسنة كمان ما شاء الله يعني جو حلو لهلا. هاي الفستان كمان هيك. عجبني الفستان كثير حلو. هاي كمان فستان ثاني لهيلاف، انبسطي. إيه. لسه بتقولي عن شوفوا هي كمان حبيتها هيك لون زهري، فجبت لها اياها. بالبالة بتهريهم بالهنا يا بنتي. حبيبة قلبي والله كمان يعني ما خلصوا. لسه ما خلصوا. ايه لسه ما خلصوا، بس هن الاولاد يعني بتعرف انت. هاي كمان طقم. ايه شوفوا عاد شو بدها تشتري لها السوق كله؟ كل الموديلات يا جماعة بيجي من تحت هيك فلو يعني عريض، فحبيت اخذ لها هي كمان. هي كمان طقم نوم، شوفوا يعني بالبيت بتلبسهم وهيك. رايكم يا غوالي، رايكم بذوق زيلان. شوف إيه. شلون. شوف هذا كمان لعلي اخذت له هذا للصيف، وهي لهلاف. هلاف كثير متحمسة. هي كمان لهلاف. حلوين. ايه طبعا بألف مفاصلة، انا ببازر كثير انا مع العالم. هذا أيوة. اول بلوزة لعلي. هلا بتقولوا ظلمتوا هلاف اخذتوا كل شيء لعلي، لا يا جماعة والله لهلاف ما كان في شيء حلو. الشيء الحلو اللي اخذناها هن هدول. بكفوا هدول، وين راح هلا؟ ان شاء الله نشتري لهم. ايه طبعا هذا لعلي بلوزة. ايه وهذا كمان شورت لعلي، شوفوا. هاي لها البلوزة. ايه ماما استني. مو البلوزة هذيك لها؟ لا هذا طقم. امسك باسل. وين البيجامه تبعيتك؟ هي هيك بتجي، شوفوا. علي كثير حلو. علي كثير حلو. علي كثير حلو، انت كمان حلو بنتي. طقم لعلي. كثير حلو. سلام. كثير حلو. شوفوا يا غوالي. انا ما اشتريت لحالي هيك شيء انا. شوف شوف هذا كمان طقم؟ هذا كمان هيك بيجي هذا الطقم. يا سلام. وهذا كمان عزوق باسل. هي بلوزة لعلي. حلوة. شوفوا. لقيتها هيك رخيصة قلت ايه. تحشر مع الاغراض بيلبسها. هذا كمان طقم يا جماعة، شوفوا. ايه البسهم. هذا هيك بيجي شورت وبلوزة. كثير حلوة. كثير حلوة؟ ايه. okay. وهذا كمان بلوزة، يعني ما بينعدوا اغراض علي، ما بينعدوا. هذا كمان بلوزة لعلي. والله صار عنده اكثر مني. وهذا كمان طقم اللي اول شيء حبيته واخذته، شوفوا. يعني يا جماعة شو ضل؟ ضل اغراضي. ضل اغراض الانسة. ايه. طب اغراض الاستاذ؟ ان شاء الله. انت كمان هذاك اليوم اشتريت لك بلوزتين، لا تنكر يا جماعة، صح ما صورت والله العظيم هي هذاك أول ما اليوم. جيت لبستها. وهذا كمان، هذا علامة، هذا طقم. أيوة. طقم شورت اجى، فاشتريت له هي كمان هذاك اليوم، لا رخيص تنكر. كان. لا ما كان رخيص. المهم يا جماعة هاي بلوزتي، شوفوا. سادة. سادة. ايه انا كثير اشياء بحبها يكون سادة. لك ابني وين رايح بهالزحمة؟ فضحتنا. هلا اشترينا لك كومة اواعي. وهي كمان بلوزة تانية هيك بتجي قصيرة اخذتها. وهي بلوزة ثالثة، ما بعرف، اعطوني رايكم. شوفوا هي بسم هون الله. بتنربط. لا لا، شو هي بومة؟ هي مثلي بومة. لا لا حشاكي ولو. ايه بعرف قصدك. لا والله ما قصدي هيك. وهي كمان عزوق باسل يا جماعة. هاي عزوقي. قال لي ولا مرة لبستي هيك الوان، البسي هي لون هالمرة. هي بيجامة للبيت، كثير حبيتها ولونها كمان مريحة. ومريحة كمان كمان. للبيت، يعني شوفوا عرفت شلون؟ كثير حلوة. خدي هون. دقيقة دقيقة. لسه في؟ ايه. ليش ليش؟ شوفوا علي شو عم بيساوي. هي كمان بيجامة تانية. هاي مو بيجامة، هي شلوار. شروال. هذا شروال تبع جدي، جدي لا. كان يلبس مثله. هلا يا جماعة كل موديلات هيك بيجوا، يعني بيجوا عريض، فيعني الموديلات الثانية ما ضلوا. عم يتراجعوا على الايام القديمة إيه الزمان. والله. ايوه عرفت صح. شلون؟ جدي. المهم يا جماعة حبيبي هيك كانت أنت. مشترياتنا، بتمنى حبيتوا، واعطونا رايكم بالكومنتات، قولوا لي وإذا زيدان ذوقك عجبكم. حلو ولا لا. نكون وصلنا معكم لاخر الفيديو. طبعا اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا ال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس، واللي مو مشترك خليه خليه يروح يشترك. والحمد لله يعني وصلنا على 5000. لسه ما وصلنا، يعني اذا بين ما ننزل هاي الفيديو احتمال رح نوصل. إيه. اكيد 100%. فنحن- لا تخيبي ظني. نحن بنحبكم كثير يا جماعة، عن جد نحن بنكبر فيكم وبتمنى كفو منكم، والله تدعمونا. يسعد دينكم. وهذا كمان فيديو هيك حبيت اشاركها معكم أيوة كمشتريات، وبتمنى حبيتوا الفيديو. اذا بدكم شيء قولوا لي، يعني فيديوهات هيك قوية بس، وتواصلوا معي مشان اعرف. تواصلوا مع باسل. ايوه على انستا تواصلوا. أنا تواصلوا موجود. مع باسل. ايه مشكلة الانستا يا جماعة عندي وعند باسل. رح سكره عندك، لا تاكلي هم. لا بما انه عندي وعنده، شو رح نعمل يا جماعة؟ العائلي بدي اخذها انا، وباسل رح يعمل حساب ثاني تبع انستا. رح أعمل حساب انستا. وقتها على كيفكم يا جماعة، روحوا على الانستا وقتها بتكتبوا لي الي كمان ولا باسل كمان شو بدكم فيديوهات بنعملكم مؤامرات إياها. يعني ضدنا؟ ما بعرف، احتمال هن بدهم مؤامرة ضدك بعملها. أيوة. احتمال يعني بدهم ضد مؤامرة ضدي، بيقولوا لك انت باسل اعمل بزيلان هيك، وطبعا نحن كمان بنرد على الكل وبنحبكم كثير، وهلا كمان بنقول لكم يلا bye.